Alors, Inès, lundi, Zoom, alors, je viens de relancer le live stream, donc ça va prendre un petit moment. قبل ما ن- قبل ما نعاودو نجاوبوا les questions. Sinon, si vous voulez, essayez de me laisser. Si vous avez des questions, laissez-les sur le chat ou les بغيتو carrément تجوي معايا قولوا عليا. Donc, moi, par défaut, je vais muter tout le monde pour éviter انه يكون صداع. Mais الا بغيتو envoyez un petit message sur le chat et après غادي نmuter باش تقدروا تجوي. OK. Alors, je pense qu'on est live. Normalement, il doit être live d'abord. Oui, je pense qu'on est live sur Facebook, hein. Je veux juste devoir vérifier le problème technique. Oui, on est live. On est... Alright. شوف, c'est very experimental. نجربوا هادشي ونشوفوا qu'est-ce que ça donne. OK. Alors, معليناش. Je vais repartager mon écran ici. On a une goal qui est contient goal قبيلات. En fait, l'idée ici, l'objectif aussi l'objectif un peu اليوم, c'est de pouvoir parler على الخدمة ديال growth marketer en général. Bien sûr, tout en se concentrant. En fait, au lieu de faire ça, je vais juste faire comme ça et je vais faire comme ça pour que je puisse avoir une idée sur le chat, sur ce qui se passe côté chat. J'espère que c'est clair. Bon, Zoom, je vais accepter ce monde-là et je vais faire en sorte que la partie ID plutôt du chat, PopSat, comme ça je peux la voir. Parfait. Ok. Alors, je disais, اسمح لي على تعطي لي هذه كامله مي جو ديزي او فيت بغيت اليوم ندوي على شويه شنو كندير انا في الخدمه ديالي دونك شنو لا سبيسياليتي ديالي انايا اي اوسي نجيب لعباد الله لو موند ديال الجروث ماركتينغ باش حيت كاين بزاف ديال الناس اللي ما تعرفوش شنو هو الجروث ماركتينغ اوكي بون نبدا بعدا اول حاجه هو الفرق ما بين ماركتور كلاسيك وجروث ماركتور ولا قبل ما نوصل لها نشرح غير لعباد الله انه بالنسبه لي انايا جروث ماركتور جروث هاكر سي لا ميم شوز غير كاين ناس تيقول لها جروث هاكين كاين ناس تيقول لي جروث ماركتينغ ولا بالعربيه ولا اون فرونسي ديجا بعدا الماركتينغ دو كرواسونس ولا الماركتينغ دو كرواسونس سي لا ميم شوز غير هو لو تيرم هاك بالانجلي généralement tu te pour donner une solution ou pour faire référence à la solution rapide à un problème, c'est-à-dire الناس tellement بقاو تيقولوا growth hacking que في الدماغ ديال لي كليون ولا في الدماغ ديال الناس اللي ما تعرفوش بزاف على الجروث هاكين ولا على الجروث ماركتينغ ولا تيسحب لهم غادي تجيب جروث هاكر وغادي يحل لك كاع المشاكل ديال لونتربريز ديالك وغادي يشدك شي فضيفه غادي يضربوا في 3 في 4 في 5 rapidement alors que c'est pas nécessairement le cas. OK. Alors j'ai des gens qui veulent me rejoindre ici. Cool. Donc عرفتي علاش مابقيتش نخدم هاك حيت هاك في الدماغ ديالي بالله ولا تيسمعوا جروث هاكين ولا تيسحاب لهم غادي نشدوا حنايا داك الشيفر دافير ديالهم وغادي نشدوا داك الشيفر دافير ديالهم وغادي نكبروا بزاف alors que سوري نحاول نشوف كيفاش نقدر نزيد لا فيديو ديالي هنايا une vidéo as well. Je sais pas, j'ai partagé mon écran ou pas encore. Pas encore. Excellent. Là, j'ai partagé mon écran. Ok, cool. Alors, مزيان. Donc, باش نرجع هنايا لداكشي اللي كنت نقول ليه. Donc اليوم بغيت ندوي فريمون على شنو هو الجروث هاكين. يمكن قلت هاد الجمله ديال 10 المرات سمحوا لي. يلا فايق. ما عليناش. دونك ندوز شويه المعقول باش ما نبقاش نعطل فيكم بزاف. اوكي. Non, le growth marketing comparé au marketing plus ou moins classique, c'est un croisement ديال 4 ديال لي ديسيبلين ياك. هاد 4 لي ديسيبلين اللي شي وحدين فيهم تعرفوهم لي ماركتور كلاسيك وثلاثه فيهم اللي شويه جداد على ماركتور كلاسيك اللي تيدير اللي سوا قرا لا كومونيكاسيون ولا سوا قرا ماركتينغ كلاسيك في اليونيفرسيتي ولا ماركتور اللي بعيد شويه على لا نوسيون ديال الجروث. الوغ نبداو بداكشي اللي تيديروه جينيرالمون لي ماركتور كلاسيك فاش تنسمعوا على ماركتور اللي هو الكرياتيف ماركتينغ. قبل ما نوصل بعدين هذا الجراف هذا سي ماشي انا صاوبته جروث ترايب
هاد جروث ترايب هادي سي واحد لونتربريز اللي تدير لي فورماسيون في جروث ماركتينغ اللي كاينه في لوروب واللي عندها واحد لاشين يوتيوب زوينه تدوي على الجروث ماركتينغ دو كونتوني انكرويابل. دونك اللي بغيتو قلبوا في يوتيوب على جروث ترايب راه تقدر زعما تعلموا بزاف على الجروث ماركتينغ اون ديتاي اودلا ديال هاد الانتروداكسيون اللي غادي نديرو اليوم. المهم دونك اللي كنت نقول لكم هو ماركتور كلاسيك جينيرالمون تيدير سكون ابل دو كرييتيف ماركتينغ. دونك الناس اللي تفرجوا في ماد مان وتعرفوا شويه دون دريبر سي ان بو داك ليماج كلاسيك ديال ماركتور اللي هنا ديال تيجي تعطي عليه اون ايدي كرياتيف ديال ماركتينغ دان برودوي ولا ديال اون كومباني وتعرف شنو هو لو تكست اللي غادي يخدم عليه وتعرف كيفاش يدوي مع الناس كيفاش يقنعهم ايسيتيرا كيفاش حتى لا بوليتيك بري يقادها. Mais généralement, l'outil principal du type de marketeur, c'est la créativité ديالهم. C'est la créativité ديالهم. C'est-à-dire que تيجيو وتيحاولوا يخمموا على des concepts جداد وتيلونسيهم وسي كيما تقولوا بالدارجه ربحوا ولا ذبحوا. فهمتي سوا تكون لي ريزولتا واعرين بزاف سوا لي ريزولتا تيكونوا ميتين. مي جينيرالمون تلقى قلال اللي واعرين بزاف وبزاف الناس ما تيعرفوش يديروا هادشي. اي سي en fait c'est ou généralement في l'idée اللي عندنا عليهم c'est que c'est du talent etc. ce qui est vrai. la créativité كتجي مع بزاف ديال الطالون مي حتى هي تتعلم كيفاش الاخر. هذه سيتي الماركتينغ ديال ماشي دابا ماشي حتى الفينات ديال الثمانينات ديال الستينات ديال الخمسينات فاش الناس كانوا تيجيبوا دي كونسيبت جداد وفين كان حتى لا بارتي او فيت لا نوفوتي دون لو موند دو ماركتينغ كانت بلوز مون فاسيل باسكو النومبر دونتربريز اللي بصح قادرين يشريو الاشهار في التلفازه ولا يشريو الاشهار في الزنقه قليل ولا يشريو حتى الاشهار في راديو قليل. الناس تيديروا برودكت بليسمنت بزاف ديال لي كونسيبت جداد بحال برودكت بليسمنت بحال الاخر الاوفرول ادز في الجورنالات اكسيتيرا كانوا مازالين قلال. دونك هذيك الساعه لا بارتي كرياتيف دوميني بلوز او موان المارشي. دونك الناس كانوا يقدروا يجيو وغير بالكرياتيفيتي ديالهم يقدروا يشدوا الشيف دافير ديال لونتربريز ويكبروا بزاف ياك. في هاد لا بارتي ديال الماركتينغ كرياتيف مازال لحد الان اون سو باز دوسو برينسيبالمون في شي حوايج اللي ماشي طونجيبل بزاف نوطامون البراندينغ. دونك حتى البراندينغ راه ولا بازي سور هذوك لي زوطر اسبي اللي غادي ندويو عليهم من بعد. مي مازال اون غروند بارتي ديبون ديال لا بارتي ماركتينغ كرياتيف ياك. اما الدوزيام اسبي اللي دزنا ليه في الاخر ديال اللي داز ليه الماركتينغ في الاخر ديال السبعينات وبقينا غاديين فيه حتى لدابا هي لا بارتي دوني داتا. ستادير كو او ليو دا نبقى نجي نحل بواحد الكونسيبت ديال لانونس اونونسيها قبل ما نبدا نخمم في هذيك لانونس اللي غادي ندير تنجي تنجمع بزاف ديال لي دوني تنجمع بزاف ديال لي دوني على لي كليون ديالي تنجمع بزاف ديال لي دوني على لي كونكورون ديالي تنجمع بزاف ديال لي دوني على شنو سميتو على المارشي اكسيتيرا. اي سور لا باز دو توت سي دوني لا ديك ساعات تناخذ دي ديسيزيون بارابور لي كومباني اللي غادي نلونسي بارابور لا بوليتيك بري بارابور ميم البراندينغ ديالي بارابور لي برودوي كاريمون اللي غادي نلونسي. دونك هادشي راه من الاخر ديال الستينات بدايه السبعينات وكاع لا بارتي داتا هادي ولات بوكو بلو دومينونت في المارشي ديال الماركتينغ وبدات لادوبسيون ديالها بشويه تكثر. كو دابا الا جيتي دويتي مع نيمبورت كيل ماركتور وما عندكش او فيت بديتي تقول شي حاجه وما عندكش ان مينيموم دو دوني بارابور ا تي كليون تي كونكورون اكسيتيرا هاد الماركتور هذا يقول لك صاحبي شنو تتخبق خاصني لي دوني بور بوفوار بروندر دي ديسيجن ياك. Alors, je vais prendre une petite position pour voir un peu ce qui se passe côté. C'était l'ancien live. J'arrive toujours pas à comprendre Zoom كيفاش يخدم مع Facebook. Ok. Bon, il n'y a pas énormément de commentaires de toute façon. Bon, donc, je disais. Donc, à la partie data, plus ou moins كبيرة في الماركتينغ en général. من مورا هاد la partie data هادي زادت une autre partie اللي هي لا بارتي تيستينغ. ستادير كو ما بقيناش غير تنجمعوا لي دوني باسكو اللي كان في السبعينات حتى ريسامون تري ريسامون ميم هو شنو كنا تنديروا كنا تنجمعوا بزاف ديال لي دوني تناخذوا ديسيزيون تلونسي كومباني وتنزيدوا بحالنا. سيتادير تنجيبوا باغ اكزومبل دي فوكس جروب. دونك باغي نلونسيو برودوي جديد ولا باغي غادي نلونسيو اشهار جديد باغ اكزومبل تنجيبوا عباد الله اللي بلوز مون ريبريزونطاتيف ديال لودونس سيبل ديالنا تنجلسوهم في واحد البيت
تنوريو داك الاشهار ديالنا تنونجستريو بلوز او لي رياكسيون ديالهم كيكون عندنا معاهم بتيت سيونس انترفيو من موراها دونك تنسولهم كيكو كيسيون اكسيتيرا باش ناخذوا الفيدباك ديالهم تنشوفوا واش بصح فهموا الميساج شنو هما لي سونتيمون كون بو سوسيتي فيا الاشهار هذا اكسيتيرا وموراها صافي جمعنا لي دوني ديالنا كي سون بلوز او موان كاليتاتيف هنايا اي صافي تنوقفوا وتندوزو ديريكتومون لا كومباني اكسيتيرا اللي هي صافي عندنا لي دوني تنلونسي كومباني وموراها تنشوفو ريزولتا الوغ كي دابا لا بارتي تيستينغ شنو اللي تنديرو شنو تزاد من لا كرياسيون ديال الويب 2.0 باسكو دابا ولا عندنا بزاف ديال لي زانفورماسيون كون بو كوليكتي بلوز او موان اون طون ريال ياك ستاجير كو او ليو اننا نبداو نجمعوا لي دوني ونخدموا الكرياتيفيتي ديالنا ونخرجوا كومباني نلونسيوها ونتسناو حتى دوز شهرين 3 شهور ناخذوا لي ريزولتا ما بقيناش ندوزو في التلفازه بزاف ما بقيناش ندوزو في لي جورنو دونك ولينا تندوزو كاريم ديريكتومون اون لين بزاف لا ماجورتي ديال الاشارات تيدوزو اون لين الماجورتي ديال لي فيو كون جينير تيدوزو اون لين اي اون لين اون بو جينيري لا داتا دو فاسون كونتينيو et de façon rapide. Donc, au lieu que je me relève la data file ou lancer l'annonce, on a les résultats, ou les lancer un petit test, ou les petits tests, là, ça bon moment, nous des informations beaucoup plus claires et beaucoup plus pertinentes par rapport à les actions marketing de bien lancer. باش نشرح هذا لو بوين شويه اكثر في دابا الا جيتي غير تجمع باغ اكزومبل لا داتا كاليتاتيف سورتو بزاف لا داتا كاليتاتيف سورتو اللي جبت الناس فوكس جروب باش نعرفوا لي فوكس جروب كيفاش يخدموا الناس ما عارفينش كيفاش يخدموا تنجيب داك الناس خصني نخلصهم باش يجيو عندي دونك سوا تعطيهم بون داشا سوا تعطيهم فلوس كاريمون حتى واحد ديجا يضيع ساعه ساعتين من الوقت ديالو غير باش يجلس انا نسولو لي كيسيون ماشي في حاله ياك اي فيو ان هاد الناس هادو جايين ومخلصهم انايا لي ريبونس ديالهم جينيرالمون سون بيزي دونك تيبغيو يسمعوني غير داكشي اللي بغيت نسمع ولا تنجي نجمعها فيا دي كيسيونير اللي مفرقين في الزنقه هاد الناس هادو سوا باغي يتهنى مني دونك غادي يعطيني لي ريبونس بلا ما يخمم فيهم مزيان سوا غادي نبان لي راه جاي من لا مارك اكس غادي يبدا يقول لي غير داكشي اللي غادي يعاوني انايا اكسيتيرا دونك هاد لي تيست هادو ils nous permettent vraiment d'avoir de la data qui est déjà pertinente donc c'est de la vraie data ما فيهاش تنقصوا بزاف من هذاك لو بيي دونك اي حاجه تقدر تخسر لنا هاد لا داتا اللي غادي نجمعوا حنايا تنحيدوها et ça nous permet aussi au lieu de réfléchir à une seule campagne ان هذاك لا كومباني هذيك تولي une campagne vivante et la performance ديالها غادي تتامéliorer c'est-à-dire que il a par exemple la performance naturelle d'une campagne هي X تنبدا ديما بهذاك الاكس مي فين انا تنقدر نتيستي وتنجمع لا داتا تاميليوغيها بشويه بشويه هذاك اكس يولي اكس بلس واحد اكس بلس جوج اكس بلس ثلاثه اكسيتيرا اوكي alors je dois juste vérifier j'ai quelques commentaires ici parfait bon alors pour les gens qui cherchent toujours le Zoom ID je dois juste partager le lien de Zoom avec et je dois partager le lien Zoom avec tout le monde ici. Le lien Zoom. Et le mot de passe. Je pense que le mot de passe, c'est quoi le mot de passe? C'est quoi le mot de passe? C'est quoi le mot de passe? Alors, le mot de passe sur Zoom, c'est. Si je veux inviter du monde, c'est le temps. 7 9 3 Ok. Donc, je vais juste fermer ça. Yassir qui me dit, la partie a dit, il y a data analysis. C'est une composante. En fait, la data analysis, c'est un peu toute la partie. OK? Mais c'est pas que la data analysis, c'est aussi ce qu'on appelle du experiment design. C'est-à-dire, analyser les données اللي مجموعين هنايا. هذيك data analysis, c'est la partie data. Mais la partie testing, grâce à la partie data, en plus d'une partie un peu plus avancée, il y a la partie conception d'expérience. Donc, on peut aussi كيفاش تحط des hypothèses ou كيفاش déterminer les variables à tester pour valider ou là pour valider les hypothèses هادو ومن موراها lancer des expériences دي minimiser les biais ديالك statistiques c'est-à-dire كاع داكشي يقدر يخربق لك les données ديالك عاد من موراها ملي تجمع les données ديالك tu peux les analyser. Donc, c'est un petit ensemble. Donc, la partie data analysis, c'est une petite composante dans le tout. Alors, Yassir قال لي واش c'est exemple de testing. Alors, je te donne un petit exemple.
Je te donne un petit exemple. J'essaie juste de voir. OK, parfait. Alors, en fait, quand on lance une campagne, généralement, imaginons que عندي un cours e-learning اللي بغيت نبيعو للعباد الله ولا اللي بغيت العباد الله يتقيدوا فيه. ياك alors donc غادي نلونسي la campagne ديالي c'est une campagne sur Facebook et sur Google etc qui renvoie vers une landing page, donc une page d'atterrissage. Landing page ou la page d'atterrissage, c'est une seule page. Et normalement, tu comptes un petit formulaire qui peut transformer les coordonnées de الناس ou quelques petites informations عليهم واللي فيها كاع les argumentaires de vente اللي يقدروا يقنعوا على الناس هادو انهم يمشيو يعمروا داك الفورمulaire باش يتقيدوا في الكور ديالي e-learning. ياك دونك انا فاش نلونسي هاد لا landing page هادي عندي plusieurs trucs à tester. Donc, la landing page تدخل راه فيها bien sûr texte, فيها داك الفورمulaire ديالي وفيها ce qu'on appelle toujours un appel à l'action. Donc, شنو l'action اللي بغينا الناس يديروا فاش يوصلوا la landing page هادي. OK. Donc, la partie testing serait de déjà établir une hypothèse. Donc, حنا تنقولوا انه au fait ان الفورمulaire ديالنا l'hypothèse ديالنا هو انه elle va tourner autour du formulaire d'abord. Tu peux avoir plusieurs hypothèses de la campagne هادي بغيت انا دابا نتكونسونطري على داك الفورمulaire. دابا في les formulaires il y a deux types de formulaires. كاين bien sûr le one step form اللي هو formulaire واحد طويل ولا الا كان طويل عندي دابا انا فورمulaire عندي شويه طويل قلت اش غادي ندير ليبوتيز ديالي انا شديت هذاك الوان ستيب فورم اللي هو فورمulaire واحد طويل وقلبته ان فورمulaire مالتي ستيب دونك فيه plusieurs étapes. Alors, le taux de conversion ديالي غادي يطلع. Alors, pour expliquer شنو هو التو de conversion, c'est-à-dire العدد ديال العباد اللي تيتيح لي في هذيك لاباج d'atterrissage ولا هذيك اللاندين بيج الى مقارنه بالعدد ديال العباد اللي تيعمروا الفورمولير هذاك البورسونتاج ديال الا شدينا عباد اللي عمروا الفورمولير قسمناهم على عباد الله الكاملين اللي دخلوا لاباج هذاك هو التو de conversion ياك ستادير بمعنى باش نشرحوا بالعربيه تعرف بور فاسيليتي الى تو de conversion هو شحال البورسونتاج ديال العباد اللي تعمروا داك الفورمولير ستادير من 100 واحد اللي دخل لي لهاد لاباج شحال من واحد فيهم غادي يعمر لي دونك الا دوزتها من 2 ل3 باغ اكزومبل راه ربحت بزاف ستادير كو سورتو ملي توليو عندي بزاف العباد الله ستادير الا جبت مليون ديال الا جبت بعدا غير 100 ديال عباد الله في لاباج عوض ما يعمروا لي 2000 ديال الكليان غادي يولي يعمروا لي 3000 غادي يولي عندي 3000 ديال الكليان ولا ديفيرونس دوفيان انورم دونك هذه هي ليبوتيز ديالي انيسيال انا تنجي تنقول فورمولير ديالي طويل تو de conversion actuel ديالي هو 2% كي تيريبل بعدا باش نقول لكم 2% سي تو de conversion كي تيريبل انا ليبوتيز ديالي هو انه الا قدرت ندوز هذا الفورمولير هذا ان فورمولير مالتي ستيب دونك ا بلوزيور ايتاب هذا التو de conversion ديالي نقدر نطلعو واحد شويه اوكي Donc, je vais lancer mon test. Alors, pour faire toute la partie testing, je vais lancer ce qu'on fait des tests AB. AB, laisse moi des tests AB ou des tests ABN. Peut-être qu'on a une variante A. Donc, l'exemple, en fait, la landing page, on s'en boum, la landing page, بحال les فرق بيناتهم هو غير هذاك la variable qui va nous permettre de tester avec l'hypothèse de la valider et de valider avec l'hypothèse ديالنا اللي هي غادي نصاوب جوج ديال لي بيج بحال فيهم كلشي بحال ناس التكست ناس كلشي غير وحده فيها الفورمولير فيه اون سول ايتاب وحده فيه الفورمولير فيه بلوزيور ايتاب فيه جوج ولا ثلاثه ديال لي زيتاب ديالي وشنو غادي ندير غادي نولي نشد داك الترافيك ديالي ونقسمو ما بيناتهم ياك واحد شويه الترافيك نصيفطو الفاريونت ا واحد شويه الترافيك نصيفطو الفاريونت بي وغادي نشوف اين وحده فيهم عندها طو كونفرسيون اللي كبير الا هذيك الفاريونت بي اللي فيها بلوزيور ايتاب طو كونفرسيون عندي طلع ما غاديش نبقى خدام بأ وغادي نولي خدام غير بهذيك بي الا هبط ليا غادي نعرف ان هذيك ليبوتيز ديالي كانت عندي في الاول سي واحد ليبوتيز اللي هي غلطه وغادي نخلي لا فاريونت ديالي دونك هذه هي لا بارتي تيستينغ اوكي غير grosso modo bien sûr on peut aller en un peu plus de détails sur ça mais c'est pas un peu l'objectif c'est de donner une petite introduction générique alors pour arriver le troisième cercle la troisième composante de growth marketing il y a le behavioral psychology un peu de psychologie comportementale en fait nous en plus de savoir un peu d'être créatif et en plus d'avoir une capacité d'analyse de données et de conception d'expérience etc on doit aussi avoir une certaine connaissance de la psychologie comportementale باش تسمح لينا حنا نعرفوا qu'est-ce qui va faire qu'est-ce qui va influencer les comportements et les décisions de l'NS. C'est-à-dire, il y a plusieurs concepts psychologiques. En fait, tu n'as pas besoin de devenir psychologue
T'as pas besoin de devenir psychologue pour être bien en growth marketing, mais il y a quelques concepts qui influencent la décision de Nes. Et ces concepts-là sont liés soit à la biologie de l'homme, soit à ses processus cognitifs. Donc, soit راه عندنا حنا في الكود ديالنا non, l'évolution خلاتنا حنا تنختاروا شي fait la biologie ديالنا influence les décisions les décisions ديالنا soit que les décisions ديالنا en fait كاين des trucs relatifs à la culture ou le contexte socio-culturel ديالنا qui influence les décisions ديالنا soit كاين شي حوايج relatifs le processus cognitif ديالنا donc كيفاش تيخمم بنادم qui peuvent influencer les décisions ديالنا واحد من les exemples اللي تنخدموا c'est un psychologue اللي كان اكتيف في لا دوزيام مونتي ديال القرن 20 اللي هو اصلا ايطاليان اللي خدم بزاف في ميريكان روبرت تشالديني حط بلوزوما لا باز ديال البسيكولوجي سوسيو كولتورال مودرن وبزاف ديال لي كونسيبت اللي كتب عليهم في الكتاب ديالو بيرسويجن تنخدموهم حنا بزاف في لا بارتي بسيكولوجي في الجروث ماركتينغ من هاد لي كونسيبت هادو سي الكونسيبت ديال ريسيبروسيتي ولا لا ريسيبروسيتي اللي هي الناس باش الناس فاش دير فيهم خير نوم تحسوا انهم يسون اوبليجي انهم يديروا فيك الخير باسكو هادشي باش خدام على السوسيتي فهمتي هادشي غادي نديروه بزاف مع بعضياتنا مي دون فيت في الماركتينغ غنوريكم كيفاش هادشي تقدروا نخدموا حنا كغروت ماركتير دابا باغ اكزومبل تجي انا imaginons que j'ai un outil SaaS c'est-à-dire c'est un outil logiciel en ligne الناس يتابوناو فيه وتيخلصوا لنا abonnement mensuel اللي فيه aussi واحد لا بارتي فري ترايل دونك الناس يدوزوا تيجربوا عندنا واحد جوج سيمانات ديال التيست دونك ايماجينو انا بغيت لونسي واحد ليكسبيريونس هنايا اللي هو الناس اللي بصح خدموا اللي خدموا لوتي ديالي بزاف هذوك جوج سيمانات شنو غندير لهم في الاخر ديال جوج سيمانات انا ديالي فاش فريمون غادي يولي خصهم يديروا لا ديسيزيون باش يشريو ولا صافي يسدوا الكونت ديالهم ويزيدوا في حالهم غادي ندير ما فيهم واحد اللعيبه زوينه غادي نجي نكتب لهم غنصيفط لهم واحد الايميل زويون نقول لهم انت حيت خدمتي لا سوليوشن بزاف وحيت حسينا بك انك عجبتك لا سوليوشن وحيت ما بغيناش نقسموا زعما نحبسوا عليك الترايل ديالك راه غادي نعطيوك ان اكستنسيون ديال الترايل هذا فابور ديال سيمانه واحده اخرى باش تكمل الترايل ديالك وباش تجرب هاد لا فونكسيوناليتي وهاد لا فونكسيوناليتي وهاد لا فونكسيوناليتي اللي مازال ما جربتهاش وهاد لو تروك هذا نصيفطوا ليه نهار مورا ما يتسالى الترايل ديالو ولا الا بان لي مازال ما شراش ياك هنا tu enclenches واحد الفينومين بسيكولوجيك ديال لا ريسيبروسيتي يقول وهاد الناس هذا راه صيفطوا لي ايميل بيرسوناليزي وشافوني انني خدمت هادشي وهادشي وعارفين شنو ما خدمتش وداروا فيا خير وعطاوني سيمانه فابور في الاخر ديال ديك السيمانه كون tu vas devoir faire ta ديسيزيون ديال واش تشري هاد لا سوليوشن ولا تمشي عند ان كونكورون تيكون ديك الساعات هذاك الميزان تقلنا واحد شويه حيت كاين الكونسيبت بسيكولوجيك هيومان socio-culturel qui t'impacte واحد شويه اللي هو الكونسيبت ديال لا ريسيبروسيتي هذا سي جوست ان اكزومبل اونتر بزاف ديال لي زيكزومبل ديال كيفاش حنا اون طون كو غروت ماركتور تنخدموا لا psychologie pour influencer les décisions ديال الناس influencer ماشي manipuler influencer et le dernier cercle هنايا c'est tout ce qui est code et automatisation اليوم في 2020 اون طون كو غروت ماركتور كاين بزاف ديال لوتوماتيزاسيون اللي خصك تقدر تكون عارف دير بوحدك علاش باسكو جينيرالمون سورتو فاش تكون خدام اون طون كو غروت ماركتور ستادير تدير توت لا بارتي غروث راه صعيب عليك انك تبقى كل مره تعيط على انجينيور تقول له عافاك اجي راه خصني لي ديفلوبي لي هادي ولا خصني لي ديفلوبي لي هادي شنو خصني لي ديفلوبي لي هادي دونك تو دو بوفوار بزاف implémenter بزاف ديال لي زوتوماتيزاسيون دي زوتوماتيزاسيون سوا تيخدموهم بور فاسيليتي لا كوليكت دو دوني سوا هذاك الشيء ديال هذوك لي كونسيبت اللي قلنا عليهم بسيكولوجيك باسكو il feront partie d'une campagne donc faciliter هذيك لا جيستيون ديال هاد لي كومباني هادو باسكو كاين بزاف ديال لي كومباني كي سون لونسي دونك خصك تقدر اوتوماتيزي داكشي كامل كاين بزاف ديال لي زوتر كونسيبت غادي ندويو عليهم نوتامون سكون ابل دو تول ماركتينغ دابا بزاف ديال لي زونتربريز ولاو بور فير لور ماركتينغ او ليو دو لونسي اون كومباني تيصاوبوا لك ان اوتي واحد ليكزومبل زوين ديال
ديال التول ماركتينغ سي واحد لوتي اللي على باز ماشي هو اللي صاوبو ديال اللي سميتو اوبر سجست ديال نيل باتيل. Alors الناس ما تعرفوش نيل باتيل سي l'un des plus grands consultants marketing اللي كاينين. il est très connu. وشنو دار نيل باتيل؟ نيل باتيل هو اصلا معروف في لا بارتي كونسي اون اس او دونك اون ريفيرونسمون ناتوريل. مشى شرا واحد لوتي اس اي او اللي كانوا مخدمينه بزاف ديال الناس اللي كان بالخلاص اللي سميتو اوبر سجست وشدوا وداروا فابور وحطوا سور لو سيت ديالو. دونك الناس اللي كانوا تيدخلوا اوبر سجست ولا كاملين تيطيحوا في السيت ديال نيل باتيل والناس كاع اللي كانوا تيقلبوا على نوتي غراتوي اللي يعاونهم اميليوريو الريفيرونسمون ناتوريل ديالهم طاحوا في ولا تيطيحوا في السيت ديال نيل باتيل. دونك نيل باتيل ولا تيجي بزاف ديال الترافيك سيت ديالو فيا ان اوتي. هذا سي ان اوتي بيان سور كومبليكي. دونك الا كنتي تعرف انت تكودي مزيان مي حتى الا ما تعرفش الا ما غاديش تكودي نتايا خصك تكون عندك اون كونيسونس ديال كيفاش خدام لو كود باش او موان ديريجي الناس اللي غادي يصوبوا لك هاد لي زوتي هادو ولا ديريجي الناس اللي غادي يصوبوا لك لي زوتوماتيزاسيون هادو الا ما قدرتيش تصاوب انت كاع كاريمون لي زوتوماتيزاسيون بوحدك. غادي ندويو على فات غادي ندير لايف واحد اخر بور فو مونطري كومون اسكون بو شنو هما لي زوتي تقدروا تخدموا باش تصاوبوا هاد التولز هادو بور فير دو تول ماركتينغ ولا les outils qui peuvent faciliter l'automatisation, soit la collecte de données, soit carrément dans le cadre de campagnes, etc. Et la partie automatisation, surtout c'est la personnalisation, où là c'est un très grand différenciateur, mais bien les entreprises. C'est-à-dire que la personnalisation, quand je parle de personnalisation, je parle de personnalisation dans le cadre de l'UX, de l'expérience d'utilisateur. C'est-à-dire qu'un en tant qu'utilisateur, l'expérience d'Eli, elle doit être différente que celle d'un autre. Les messages que je reçois doivent être différents, ils doivent dépendre un peu de ma nature en tant que client, de la nature de mon comportement sur la plateforme, de mon comportement avec la marque, etc. Et la personnalisation à grande échelle n'est faisable que de l'automatisation derrière parce que tu ne peux pas t'amuser avec les clients que le message, etc. Tu dois automatiser tout ça. Donc, d'abord, en 2020, il a été growth marketer. وما تعرفش طابي حتى شي لين ديال الكود راه تكذب على راسك. اوكي الوغ ندوزو لواحد الجراف واحد اخر ديال الجروث ترايب حتى هو اللي تسميوه ذا تي شيبد ماركتر. وفات هما لا تيوري ديال ماشي ديالهم هما صراحه مي ديال بزاف ديال الناس في الجروث ماركتينغ. وفات بدا الناس كيفون دو ماركتينغ لا تيوري ديالهم انه الا بغيتي تكون جروث ماركتور ما يمكنش تكون تعرف حاجه واحده ولا جوج ديال الحوايج. خاص لونسومبل ديال لي كونيسونس ديالك. دونك كاع داكشي اللي كنت تعرف الا جينا نرسموه في واحد الجرافيك بحال هذا خصو يكون شبه الان تي ولا اون بيراميد فين عندك بزاف ديال اللعيبات تعرف فيهم شويه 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 وعندك جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه ديال الحوايج تعرف فيهم بزاف. فهمتي؟ ستادير كو عندك بزاف تعرف فيهم واحد 10% 15% اكسيتيرا اللي تقدر تسلك بهم واحد شويه. مي عندك واحد جوج ولا ثلاثه الحوايج تعرف فيهم بزاف. اي هذوك جوج ولا ثلاثه الحوايج doivent être des trucs qui se rapportent au marketing plus ou moins classique ou là au marketing digital classique parce que la majorité ديال داكشي اللي تديروا حنا ونا ديال جروث ماركتور بديت توريكم في هاد 4 ديال الحوايج هادو بزاف ديال الخدمه ديالنا فيها زعما quand on l'applique sur des canaux qui sont généralement utilisés par d'autres marketeurs digitaux ou là via ou là l'application هادشي كامل il impacte un peu la prise de décision ديالنا ولا المود اوبيراسيونيل ديالنا. مي في الاخر كيفاش هادشي s'exécute راه généralement ça ressemble un peu au travail d'un autre marketeur digital. دونك في الاخر هذاك الشيء اللي خصك فريمون تكون عندك فيه اون كونيسونس ابروفوندي. خص يكونوا شي حوايج اللي لي ماركتور ديجيتو نورمالمون خصهم يكونوا تميتريزيو نوتامون الكونتنت ماركتينغ ولا البيد اكويزيشن ولا شويه ولا سيلز كاريمون ولا الاس اي او اكسيتيرا. اما الا كنتي تعرف بزاف ديال الكود مزيان مي سافا الا كان اكثر حاجه تعرف فيها الكود مزيان mais ça va pas faire de toi un très bon growth marketer parce que il y a toute la partie business et toute la partie marketing qui manque. اوكي الجرافيك انا نخليكم تشوفوا واحد شويه مي اللي بغيت ندوي عليه بزاف هاد الجرافيك كي ان بو بيزار واللي الناس جينيرالمون ما تيخموش فيه فاش يخموا في الجروث ماركتر في الجروث ماركتينغ ولا في لي جروث ماركتر اون جينيرال سوري هما ثلاثه ديال الحوايج اللي كاينين اصلا
اللي كاينين في السطر الاول اي بوتيتر واحد جوج الحوايج اللي كاينين في هذا السطر الثاني هذا. الحاجه الاولى هو السيرفيس ديزاين. دابا اون طونك جروث ماركتر خدمتنا حنايا في غادي نشرح فيو حنا تنخدموا على شين دو فالور كامله ماركتينغ ديال لونتربريز. ما تنجيوش هنايا بور فار لا كوم، ما تنجيوش هنايا بور فار لاكيزيسيون كليون. ليترالمون الخدمه ديال الجروث ماركتر عنده اوبجيكتيف واحد، هو يكبر الشيفر دافير ديال لونتربريز ويكبر البروفيت ديال لونتربريز. دونك يكبر ماشي غير الشيفر دافير، مي يكبر الريفوني ديال لونتربريز. بالانجلي بروفيت ماشي ريفينيو مي بلوتو بروفيت. دونك الريفوني دونك داكشي تشات لونتربريز بالاخر العام. هذه هي الخدمه برينسيبال ديال الجروث ماركتر. ماشي خدمته هو يكبر النومبر دو لايك سور فيسبوك، ماشي خدمته هو يكبر النومبر دو فيزيت سور ان سيت، خدمته يكبر الشيفر دافير ديال لونتربريز ويكبر مع لا مارج باش الريفوني يكبر ديال لونتربريز. يا بينا عليه السلام. بمعنى اون طونك جروث ماركتور بزاف ديال المرات تلقى راسك دير سكون ابل سيرفيس ديزاين، ستادير كو انت براسك تتولي تخمم في دي سيرفيس جداد اللي يقدر يلونسي الكليون ديالك، ولا ميم دي برودوي جداد اللي يقدر يلونسي الكليون ديالك pour agrandir son chiffre d'affaires. Donc تجي par exemple imaginons كنت خدام مع ان اسيورور، انت جروث ماركتور جيتي درتي لاناليز، درتي لاناليز ديال لا كليونتيل اكزيستون ديالو، درتي لاناليز شويه كونكورونسيال، شفتي شنو كاين في المارشي، شفتي ان بو، بديتي تصاوب لي بيرسونا ماركتينغ ديالك حطيتيهم كاملين، بديتي تشوف، بديتي زدتي اون ديمونسيون داناليز ديال لي بيرسوني هادو كي ايتي بيرمون بسيكوغرافيك، ستادير كو au-delà ديال هاد لي بيرسوني هادو شديتي غير لي زانتيغي ديالهم وبديتي تشوف كيفاش لانتيغي تي امباكتي الكومبورتمون ديالهم مع اونفير لاسيورونس ديالك. ولقيتي ان الناس باغ اكزومبل اللي تيديروا السبور بزاف سون دي كليون فيديل، الاخر سون دي كليون فيديل لاسيورونس، سون دي كليون اللي لاسيورونس تربح فيهم بزاف فلوس، باسكو فيهم الناس تيديروا السبور بزاف ما تيخسروش الفلوس بزاف، حيت ما تيخسروش لاسيورور الفلوس بزاف باسكو الصحه ديالهم مزيانه، دونك ما تيمشيوش ما تخسرش فيهم لاسيونس فلوس بزاف، تيبقاو غير يخلصوا ياك. اي فيو كو عندهم لا ديسيبلين، انا تنختارع ماشي الهضره تنختارع. دونك اناليزيتي لقيت هادشي، لقيت انهم ما تيمرضوش بزاف، دونك لا مارج ديال لاسيورور على كل واحد فيهم تتكون كبيره، ولقيتي انهم اوشي ديسيبليني، دونك تيخلصوا ديما في الوقت اكسيتيرا، باسكو هذاك اللي عنده لا ديسيبلين ديال السبور بزاف بوتيتر لا ديسيبلين ديالها تترجم ليه في الاخر حتى في لي بايمون ديالو. بوتيتر ما تنقولوهاش حنا في الجروث ماركتينغ، هادشي نورمالمون لي دوني لاناليز دو دوني ديالك تعطيه لك ياك، وفي الاخر كلشي تدير هادي راه واحد السيغمون عندي في لونتربريز اللي يقدر نلونسي ليها ان اوتر برودوي داسيورونس اللي سبيسيال ليهم، اون اسيورونس سبيسيال اتليت افيك اون بوليتيك بري هابطه واحد شويه، دون لوبجيكتيف سي فريمون دو ماكسيميزي لو نومبر دو جون اللي عندنا هنايا et de faire autre chose en parallèle, peut-être collecter plus de data. Et dès que ça شنو غادي يكون السيرفيس ديالك هو تجي on va avoir une collaboration par exemple avec Fitbit ou avec Apple ou avec je sais pas quoi باش الناس اللي تيبارطاجيو مع لاسيورونس اللي لابسين الابل واتش ولا تيبارطاجيو مع لاسيورونس لي دوني لي دوني الهيلث داتا ديالهم، دوك لي دوني ديال الباتمون دو كور ديالهم، ديال الموفمون ديالهم، ديال شحال تيتحركوا شحال تيديروا سبور، الا وصلوا لواحد ثريشولد هذاك شحال داكشي تيخلصوا لاسيونس تيهبط ياك. سا بيرمي لاسيونس دو فير دو شوز، ديجا d'acquérir une audience اللي اصلا تتمارجي فيها لاسيونس بزاف، دونك تتكبرها، تتكبر ان بو لو نومبر ديال هذوك لي كليون تتمارجي فيهم لاسيونس بزاف، تتكبر لو نومبر ديالهم. دونك الا لاسيونس عندها باغ اكزومبل 2000 ديال اللي داخلين في هذا السيغمون هذا، تدوز من 2000 6000 ولا 7000 sur un an, sur 6 mois. Et aussi, ça permet la science d'autres données qui vont informer d'autres types de campagnes ou là qui vont informer d'autres décisions de business, notamment les données relatives à فين تيمشيو الناس باش ياكتيفيو جي بي اس، شحال الباتمون دو كور، pour pouvoir avoir développer d'autres modèles prédictifs اللي يولينا باغ اكزومبل الباتمون دو كور ديالك مع الشيفر دافير بوتونسيال ديغيغ، وديك الساعه تولي لا سيونس تقول بغيتي تولي عندنا حنا كليان وغير عطينا لي دوني دو باتمون دو كور ديالك ونقدروا نقصوا لك كاريمون شحال داكشي تتخلص في العام في لاسيونس مالادي ديالك باغ اكزومبل. المهم شي كامل سا باغي ان بو دو لا سيونس فيكسيون، مي كرويمون هنا في المغرب on est un peu loin, mais aux US en Chine, en Chine aujourd'hui ça se fait. La Chine c'est le pays اللي فيه هذا لو تيب هذا دو ميكانيزم بزاف، غير حيت لا داتا ما كاينش بزاف ديال لا ريغولاسيون، ما كاينش بزاف ديال لي ريغولاسيون بارابور على كوليك دو دوني، دونك
طلق اللعب دونك الناس يجمعوا لي دوني وتيبيعوا لي دوني مع بعضياتهم وتيصاوبوا هاد لي موديل هادو بريديكتيف وتيبيعوا هاد لي زوفر هادو بلا ما الدوله تقول لهم حتى شي حاجه باسكو الدوله اصلا هي اللي مفاسيليتي لهم هادشي كامل. هنا في المغرب malheureusement on n'a pas d'infrastructure donnée, mais aux US ça commence à se démocratiser aussi. L'Europe معطله شويه parce que tout ce qui est collecte de données معطل aussi. Alors, Adi, pour parler service design, la partie اللي vraiment مهمه واللي الناس ما تيخدموش فيها فاش تيخدموا في الماركتينغ en général et surtout في growth marketing هو ce qu'on appelle stakeholder management. بمعنى باش نترجمها شويه للعربيه شنو هي كيفاش نقدر انايا نقنع كاع عباد الله اللي داخلين في هذاك البروجي ديالو كيفاش نقدر نجيري كاع داكشي اللي يقدر كاع لي زانتيغي ديالهم كاع لي كرانت ديالهم وكيفاش نقدر نموبيليزي هاد الناس هادو كاملين باش نوصلوا كاملين لو ميم اوبجيكتيف ديال الكروسونس ديالنا او بلوز امبورطون كيفاش نقدر نقنعهم انهم يطبقوا داكشي كاع لي زيكسبيريونس اللي بغيت نديرهم انايا يعاونوني نديبلوييهم. هاد لا بارتي ستيك هولدر مانجمنت هادي مهمه بزاف pour une seule simple raison, c'est que généralement, en tant que growth marketer, tu ne fais pas partie d'une équipe marketing dans un département, les flerchi bail marsoum. Généralement, les équipes growth, qui sont hiérarchiquement séparées de l'entreprise. C'est-à-dire qu'ils conforment déjà ou c'est d'arbé ou qu'on est au même jib. Et bien, chaque drôle, les départements de l'entreprise, notamment les finances, le département R&D, marketing, bien sûr, département SI, etc. Donc, toute la partie growth veut touche garde les aspects du business, ça تكون hiérarchiquement séparé. Et vu qu'elle est hiérarchiquement séparée, خصها تعرف ان خصها growth marketer digne de son nom يكون تعرف يجري هاد الناس هادو كاملين بالكرات ديالهم كاملين الينيهم كاملين derrière un même objectif وي يقنعهم كاملين انه adopter l'approche ديالو qui est généralement une approche itérative rapide etc qui est différente de la leur. Et هذا c'est le plus grand challenge de n'importe quelle équipe growth. Je vais partager avec vous des références sur l'étude des expériences des NES, les déployés des équipes growth ou qui font du growth marketing en tant que consultant. وشحال صعيبه هاد la partie stakeholder management وشحال هاد la partie stakeholder management هادي elle peut totalement briser ton travail, comment elle peut t'aider à atteindre tes objectifs de façon très rapide. Parce que là, قدرتي تقنع عباد الله انهم كاملين يجيعونك باش توصل لي زوبجيكتيف ديالك قدرتي تولي تبان انت اللي زوين واخا حيت انت جينيرالمون تولي تتغيدي لا كروسونس ديال لونتربريز ودغيغ الا ما قدرتيش تقنع الناس واخا طيحوا عليك لي زيدي اللي بغيتي واخا تكون انت احسن غروت ماركتور في العالم الا لي زيدي هادو ما تامبليمونتاوش راه ما درتي والو. اوكي الوغ ثالث حاجه c'est la partie finance. Et Maya, si vous voulez finance, j'aime finance le growth marketing. Alors, je dis pas que tu as besoin d'être comptable pour devenir un très bon growth marketer, mais tu as besoin d'avoir des connaissances en finance qui sont plus ou moins solides. C'est-à-dire, l'objectif du growth marketer, c'est maximiser le chiffre d'affaires de l'entreprise, bien sûr, mais aussi la marge de l'entreprise, donc le revenu de l'entreprise, le revenu net de l'entreprise. Ou l'intérêt derrière, tu n'as pas des connaissances plus ou moins basiques de finance, alors tu ne peux pas faire ça parce que l'objectif Kamel, les calculs Kamel, c'est un calcul derrière, c'est un calcul financier à faire. Donc, il m'a dit, je suis les concepts de finance, notamment. Je suis les concepts comptables aussi, c'est-à-dire comment calculer un cash flow, comment estimer un cash flow aussi, comment calculer au fait l'impact d'une action, la structure de coût de l'entreprise, comment calculer, comment faire des calculs, estimer la valeur économique d'un client ou le coût d'acquisition d'un client. ou le coût de gestion d'un client, etc., tu ne peux pas maximiser les marges parce que tu ne sais pas. Donc, les concepts de base de finance d'entreprise, n'importe quel gros marketeur digne de ce nom, يكون عارفهم وخا شويه باش يقدر يديرهم. Bien sûr, tout le reste, je pense, il est plus ou moins clair. Donc, tout ce qui est paid, analytics, machine learning, intelligence artificielle, bien sûr. Ça c'est un peu nouveau, donc on est tous en train de découvrir tout ça, mais bzaf dial pour revenir à la partie data experiments اللي دوينا عليها, surtout la partie testing, بعض المرات au lieu on peut pas se permettre de tout tester et le choix d'hypothèse ou l'experiment design, donc la conception d'expérience doit être basée
sur un autre type de données, des données prédictives. C'est-à-dire qu'au lieu de se dire, voilà, en changeant un formulaire, etc., je vais avoir ce résultat-là, je peux prédire avec le changement, l'impact du changement d'une action sur ma performance avec une certaine marge d'erreur, bien sûr, et que ça la prise de décision devient beaucoup plus efficace. OK? Donc, il y a la partie machine learning AI. Bien sûr, il y a aussi tout ce qui est optimisation, donc générer des vidéos personnalisées. D'abord, tu peux envoyer des campagnes mailing. Fin un an, une affiche, par exemple, fait un merci, merci X avec le nom du client, bien sûr. Et avec l'email كامل غادي ياخذ comme variable le nom du client وغادي يوريني بحال انا هاز ديك لافيش وراسم فيها اللوغو ديال الكليان وكاتب ميرسي وتتبان بحال راه كاتبها بليد وغادي نصيفط على لي كليون كاملين. Et ça fait de la personnalisation, ça crée un vrai rapport avec les clients, alors que derrière, c'est tout automatisé. Donc, au lieu de faire ça, نبدا نرسم 100 affiches ولا نرسم 200 ولا 2000، نقدر نصيفط حتى ل 200,000 كليان وكاملين غادي يحسوا بان بصح j'ai mis de l'effort وكتبت اللوغو ديالهم etc. alors que c'est pas vrai. C'est un peu بحال داكشي تصاور اللي كيدوزو فيسبوك ديال تيكون شي ولد عمك مشى للطاليان تيوقف قدام جو سي با الكوليزي وتياخذ تصويره فيها تصويره فيسبوك ديالك. C'est un peu le même sentiment هنايا غير هو automatisé ou déployé sur des centaines de milliers de clients. OK? Mais tout le reste, tout ce qui est viralité, onboarding, etc., il est plus ou moins clair. Alors, les comptes qui fâchent les gros marketeurs généralement, qui fâchent visualiser la value, en fait, la value chain, la chaîne de valeur marketing qui fâche que la chaîne visualisation ou qui fâche la chaîne visualisation d'abord. OK? Alors, 2 secondes, en fait, je vois des commentaires ici. OK. Bon, ماشي مشكل. الوغ وفات شحال هادي حتى لهاد 3 سنين 4 سنين الاخرين كاع لا شين دو فالور ولا لو بروسيسوس toute la chaîne de valeur marketing des clients généralement connaissent visualisation comme une entonnoir ou là ce qu'on appelle techniquement un funnel, donc FU peut-être pour vous l'écrire ici, c'est FU بحال هكا تكتب funnel ياك. donc tout ce qui on visualise tout ça comme funnel ياك. Et le funnel هذا ولا fait funnel en anglais c'est entonnoir en français c'est دوز بالدارجه. Donc c'est دوز بالدارجه علاش تنفيزواليزيهم comme une entonnoir parce que ديما هذوك les premières étapes ديال هاد الفينال هادو تيكون فيهم plus de monde que les dernières étapes. C'est un peu بحال l'entonnoir فاش تحطها راه ديما الا عمرتيها بالليكيد ولا بشي حاجه راه الفوق تيكون فيه اكثر ديال الليكيد كو التحت ديالو ياك. دونك داكشي اللي تيدخل الفوق تيخرج منه القل لتحت. اي هذا كان فيه بلوزيور يا بلوزيور تيب دو فونيل. هاد لي فونيل تيختلفوا من لونتربريز لونتربريز تيختلفوا. كاين دي فونيل بيغمون انباوند ماركتينغ اي دي فونيل سو بلوز مون جينيريك بحال هذا اللي غادي نشوفوا دابا. مي الفونيل اللي تنوريكم فيكم اليوم سي سي الفونيل لو بلو جينيريك اللي تيتسمى البايريت فريم ورك. Alors, هاد Pirate Framework هاد Pirate Framework السميه ديالها جاتو من لو فيت انه لي بروميير ليتر ديال لي زيتاب هادو اللي جيتي تكتبهم تعطيك ار وداك ار في لي بون ديسيني سيتي ان بو لو سون اللي تيديروا لي بيرات في لي بون ديسيني ولا ميم في لي فيلم اكسيتيرا. دونك سموه دو Pirate Framework. C'est un framework les Saubato 500 startups qui était l'un des plus grands accélérateurs et slash incubateurs de startups في العالم qui l'est toujours je pense. اي فيه 5 ديال لي زيتاب ياك. الوغ غادي نشرح لكم هذا ساشون كو راهم جينيرالمون مابقيناش نخدموا بزاف في لاكيزيسيون كليون بحال هكا ياك. الوغ لا بروميير ايتاب في هذا الفونيل هذا سي لاكيزيسيون. الوغ شنو هي لاكيزيسيون؟ لاكيزيسيون سي فار اون سورت كو هاد الناس هادو كاملين يجيو تكون عندهم اون بروميير انتراكسيون مع لا مارك. سيتادير سوا يفيزيتيو لو سيت ديالنا سوا يجيو المحل ديالنا فيزيك سوا يدخلوا لاباج فيسبوك ديالنا etc. En fait, la définition d'une acquisition diffère bien sûr d'une entreprise à une autre. Une entreprise qui fait purement du contenu, par exemple, mais chez une entreprise e-commerce, mais chez une entreprise d'un outil SaaS, mais chez une entreprise d'un magasin physique, etc. Donc, avec l'acquisition, bien sûr, ça diffère d'une entreprise à une autre, mais le terme acquisition, généralement, il fait référence au fait qu'on essaie, dans cette étape,
d'acquérir un client, mais pas, ماشي ولا عندنا client ديالنا, plutôt de créer une première interaction avec ce client. Dans la majorité des cas, une acquisition, c'est quelqu'un qui a visité notre site. ياك, pour faire très simple. Alors, d'abord, نمشيو في هذا l'exemple ديال شي واحد اللي فيزيتا السيت ديالنا, نكملوا دابا pour passer la deuxième étape اللي هي l'activation. Alors, في هذه l'étape activation, هي فين تنحاولوا نكريو الاها مومنت, اللي هي هنا فين فريمون تنحاولوا ان السيد هذا يحس بلا فالور ديالنا ولا نقنعوه بلا فالور ديالنا. Et dans le cas par exemple d'une solution SaaS, l'activation هو شي واحد اللي بدا داك الفري ترايل ديالو, donc بدا ليسي gratuit ديالو, généralement c'est une activation. Dans le cas de Uber par exemple, l'activation de السيد هذا هو انه يباسي une première commande. ياك, dans le cas ديال une première commande, parce que généralement Uber تعطيك free credit, donc هذيك كوموند ديال دوزها كوموند واخا ما يخلصناش, غير لو فيت انه يدوز كوموند ويورك ويجي عنده واحد يهزو يركب معاه ويحطو وداز الخلاص اوتوماتيكمون, هذاك الشيء فين تنقولوا راه زوينه لعبه اوبر, حيت اليوم بقينا في الزنقه تنتسنى الطاكسي عافاك اجي والاول داز والثاني وحتى واحد ما غادي داك الشيء ديالي ورات بوطونه جا السيد عندي الطوموبيله نقيه زوينه قريعه د الماء, فيها في داك الشيء الريحه مزيانه, السيد نقي هزني غير بوحدي داني فيما بغيت, وفاش تحطها داز البيمون اوتوماتيك. دونك هنا فين تنكريو داك مومنت, والناس فريمون تيحسوا بلا فالور ديال لا سوليسيون ديالي. دونك هذه هي فريمون لوبجيكتيف هاد لا بارتي اكتيفاسيون. ياك كوم سا بو ايتر دون ايماجينون كو في هذاك ليكزامبل اللي قلت له ديال انا باغي نبيع اون سوليسيون اي ليرنينغ, باش نقنع عباد الله بلا فالور ديالي, هو باغ اكزومبل يعمروا ان فورمولير فين غادي نصيفط لهم الى لو كور اي ليرنينغ فيه 24 موديل, نصيفط لهم الموديل الاول فابور, سا سي اون اكتيفاسيون. ياك سي هنا جينيرالمون فين تنجينيري الليدز ديالي. ياك alors, l'ordre de les dernières étapes, il diffère d'une entreprise à une autre. Parce que, l'e-commerce, par exemple, c'est qu'on revenue ou l'oul. L'activation de site, grâce au compte diallo. Prochaine étape, c'est au site de خلصني يشري من عندنا شي حاجه, parce que الا مشيت تشرى من عندي un produit, ça fait راه وصلنا le revenu. Dans l'exemple d'une solution SaaS, بحال Dropbox par exemple, ou بحال Zoom. Alors ناخذوا l'exemple de Zoom. دابا انا راني مخدم Zoom, c'est une solution SaaS. ياك, alors l'acquisition ديالي هي دخلت لزوم, دخلت لو سيت ديالهم, دخلت لو سيت ديالهم, راه pour eux je suis un acquired client. فهمتي l'activation, hier j'ai téléchargé l'application ou lancé le premier call ديالي فابور في le truc gratuit. ياك, donc في الفري تير ديالي لونسيت بروميير كول, صيفط لو ار ال, الناس دخلوا دوينا, بارطاجيت ليكرون ديالي, سالينا كول, قلت هاد زوم هذا مزيان, لا كاليتي مزيانه, الناس سمعونا, سي فاسيل اكسيتيرا, مباركم سعود. اوكي, نيكست ستيب سي ريفينيو. دابا في الاخر بغيت ندخل, وصلت الكول ديالي فات 40 دقيقه, دونك جا قال لي راه عندك انت فري تير 40 دقيقه, وانا مازال الكول ديالي فيه ساعه, نجي غادي نخلصهم, هذاك هو الريفينيو ديالي. عاد من مورا واخا انا خلصت لهم الشهر الاول, لو فات هذا هي الريفينيو, هو هذا الريفينيو هي ليطاب فين الكليان تعطي له الفلوس. ياك ليطاب اللي نورمالمون تابعاها في الساس, سي لا بارتي ريتونسيون, باسكو تنخلصهم من مورا خلصت لهم الشهر الاول, خصني نخلص لهم الشهر الثاني, الشهر الثالث, الشهر الرابع, الشهر الخامس, الشهر السادس, الشهر السابع, ايتترا. دونك خصهم يخليوني في لوتي, تنخلص لهم بزاف ديال الشهور. دونك كل شهر خصهم بلوز في الاخر الشهر يعاودوا يقنعوا, كل شهر خصهم بريباروني داك ليطا في الاخر الشهر, باش ما نبدلش لوبينيون ديالي ونقول ما بقيتش بنخلص لهم الشهر اللي موراه. ياك ومرا ريفيرال ولا لا ريكومونداسيون, هي انا دابا راه دخلت تيليشارجيت خدمت خلصت, بقيت تنخدم بوندون بليزيور موا, خصني انا نولي تنمشي نقول لعباد الله وعرفتي راه خصك تخدم زوم, راه مزيان, بغيتي دير لايف فيسبوك, بس نخدم زوم راه مزيان, راه خدم ليا اكسيتيرا. اي كوم سا او ليو انني هما هذاك الكليان الثاني يدوزوا فيه هادشي كامل, تيكون هو هذاك دوزيام فينال دايز بلوز او موان بوكو بلو رابيدمون. دونك هاد لونطونوار هذا سي اون لونطونوار اللي غادي تتصغر, مي داك الشيء تيصغر في التحت تعاود يكب عاوتاني في الفوق اللي هو في لاكيزيسيون. دونك هذاك الناس الاخرين في الريفيرال غادي يعاودوا يصيفطوا الفوق. اوكي, et bien sûr l'ordre هذا راه peut être différent. بحال في Dropbox راه خصهم يديروا لا ريتونسيون على بزاف ديال الشهور, باسكو Dropbox عندك بزاف ديال لي جيجا,
ياك دونك خصهم يخليوك تخدموا بزاف ديال الشهور باش والله توصل لا ليميت ديال لي جيجا ديالك، وديك الساعه تكون وحلتي باسكو بزاف ديال لي دوني ديالك كاينين سور جوب بوكس. دونك اش غادي تولي عند جوج لي كونت دروب بوكس تمشي عند كونكورون صعيب عليك حتى مشيتي عند كونكورون غادي تخلص دونك تولي واحد مع دروب بوكس فهمتي. مي اونتر طون خصك انت تكون بقيتي معاهم بزاف الوقت اي اونتر طون خصك تكون جبتي معاك بزاف ديال عباد الله. دونك تطرا ريتنشن عاد ريفرو عاد تطرا ريفينيو. اوكي المهم هاد لوردر ديال هاد 3 هادو كنا ديما تنمودوليه على حسب لا ناتور ديال الكليب. الوغ هذا الموديل ولا الفريم ورك شنو اللي هو ماشي برايميت فريم ورك مي بلوتو بايرت فريم ورك. alright نديرو هادشي شويه ديال لي كولور بايرت فريم ورك باش يبان لكم دوك اون بار سوري. alright الوغ هذا سي بايرت فريم ورك باش يبان لكم هادشي هنايا. جو بونس جي ريان شونجي وي جي ريان شونجي parfait. Alors maintenant pour passer du Pirate Framework le deuxième framework اللي ولينا خدامين به اللي هو الفلاي. OK parfait. Alors pour parler de شنو هي الفلاي بالانجلي اللي هو الفولون en français شدات هذاك الفونيل اللي هو نورمالمون كان لينيير ورداتو لان بروسيسوس اللي هو سيركولير. علاش؟ حيت اصلا حتى هنا قلت لكم راه هذاك الريتنشن تدوز للفوق ياك. دونك هنا بور ميو مودولي هادشي كامل اللي دوينا عليه شدينا هذاك الشيء اللي لينيير رديناه سيركل ودوينا على الفلاي ويل حيت دون سي لو فولون ديالك. دونك هو باش تغيدي لونتربريز ديالك بلوز او موان كامله. دونك سي بوكو بلو ريبريزونتاتيف كوم كونسيبت مي اوسي حيت باش ما دورتيها دغيا باش ما انت تزيد دغيا. دونك l'objectif c'est que vraiment 12 من étape 1 l'étape 7 accélérer le processus هذا le plus en fait au maximum باش تقدر تافونسي l'entreprise ديالك دغيا. مي قبل ما نشرح لكم الفينال ديال فلايويل جا ان بتي كومونتير ici. Donc, Anas qui me pose la question pour devenir gros marketeur dans une entreprise, quelle expérience professionnelle doit-on avoir et quels sont les skills à avoir? En fait, Anas, les skills, on en a parlé slide 3. Donc, je vais partager avec vous les slides de à la fin et je vais garder le live. بزاف ديال الناس يقولوا خلي اللايف انا جو الغاردي توت فاسون باش اللي يبغي يشوفوا من بعد يقدر يشوف ليه. اوكي الوغ دابا باش دينا فلاي ويل غادي ندوز على لي زيتاب كاملين ونشرح لكم هاد الفلاي ويل هذه كيفاش مقسمه. وفات هي مقسمه على جوج، مقسمه على 7 ديال لي زيتاب اللي هما هذوك تنشوفوا فيهم. ليتاب الاولى هي الاويرنس اللي هي خص عباد الله بعدا غير يعرفوا لا مارك ديالي اللي هو الحاجه اللي ما كانتش في هذا الفينال هذا ديال اللي ما كايناش في بايرت فريم ورك اللي ما كايناش في الفينال كلاسيك ياك. دونك ما كناش ندوي عليها. ليتاب الثانيه هي ليتاب كونسيديراسيون. دونك خص هاد الناس هادو هو عرف لا مارك ديالي خصو اللي يخمم انه يشري لا مارك ديالي انه يشري برودوي ديالي. دونك خصو بيان سور الناس تعرفوا لا مارك ديالك موراها فاش يمشيو يدوف كونسيديري طون برودوي بارمي دوطخ برودوي. دونك نتا لي كونكورون ديالك قبل ما يديروا لا ديسيزيون ديالهم. نفترض انا دخلت وصلت سي ان تروك كون في توجور. دونك انا وصلت بغيت نشري بغيت نشري نوفو بيسي ياك دابا ولا بغيت نشري طوموبيله جديده. جو بونس كو لا ماجوريتي ديالكم هنايا ما تعرفوش لا مارك واحد لا مارك سميتها ماهيندرا باغ اكزومبل ديال لاند ولا تاتا ديال لاند ساشون كو تاتا لونتربريز مير هي اللي عندها جاكوار ياك. دونك انت قبل ما تاخذها اون كونسيديراسيون ديال واش غتشريها ولا ما تشريهاش تكون ديجا عارف لا مارك. دونك تكون عارف لا مارك هي الاولى. دونك تاتا ولا ماهيندرا تشالنج ديالهم في المغرب اليوم هما راه دخلوا ماهيندرا للمغرب ودخلت تاتا المغرب باش نجبدوا. دونك التشالنج ديالهم اليوم هما انه الماكسيموم ديال عباد الله يكونوا بعدا غير عارفين لا مارك ديالهم باش نهار شي واحد فيهم يبغي يشري شي طوموبيل طيح في بالو ودابا انا عرفت دابا هاد لا مارك نهار يبغي يشري يدوا لي كونسيديري واش نشري ماهيندرا ولا نشري كيا ولا نشري ولا غادي نشري ماهيندرا كيا ما غاديش نشري بي ام دبليو مي المهم ولا يشري فيات ولا ياك. دونك خصو غير يدخلها في لا ليست ديال زونتربريز اللي بيناتهم غادي يختار. من مورا على تخوازيام ايتاب هو يختار وحده فهاد لي زونتربريز هادو. دونك غادي يجي غادي يقول اوكي ها الاولى الثانيه الثالثه. دونك صافي انا غادي نشري ماهيندرا ولا جو سي با كو ياك. ميم شوز
pour vraiment expliquer le truc parce que fait le contenu, je l'ai partagé mardi ou le lundi, le mardi, dans un webinaire déjà. L'exemple qu'on avait utilisé, c'est l'exemple d'une salle de sport ou une chaîne de salles de sport. ياك. Alors, imaginons que je suis Village Club, ماشي واحد الكلوب اللي تتعرفوا ياك. دونك هاد Village Club هذا عندي بزاف ديال لي سال دو سبور في المغرب. ما بين عندي وفات 10 لي سال دو سبور ما بين كازا ومراكش والرباط وطنجة وفاش لي غروند فيلز المغرب. ياك كل وحده في هادو فيها جوج. انا الا بغيت الناس دونك التشالنج ديالي الاول هو بزاف ديال عباد الله يعرفوا لا مارك فيلاج كلوب. انا يلاه جيت الناس ما تعرفوش هاد فيلاج كلوب هادي، خص بزاف ديال الناس يوليو يعرفوا فيلاج كلوب. هذا هو البروميير تشالنج ديالي، هو فيغ ان سورت كان ماكسيموم دو جون يعرفوا فيلاج كلوب، سورتو لي جون كي سون انتريسي بار سبور اكسيتيرا. ياك وصلت قرب الاخر ديال العام الناس ولاو تيبدلوا تيقلبوا على دي سال دو سبور. دونك في لا بارتي كونسيديراسيون هنا فاش الناس يكونسيديرو ما بيني انايا وما بين لي كونكورون ديالي، ياك خصهم الناس يدخلوني في هذوك لي زونتربريز اللي كونسيدير. من موراها هذا الكليان هذا صافي راه دخلني في لي كونسيديراسيون واش فيلاج كلوب، واش جوج ثلاثه اربعه خمسه ديال لي مارك. اوكي غادي نمشي مع فيلاج كلوب. اوكي بارفي. دونك الا بري سا ديسيزيون وصلت انا الكليان هذا دوزتو من ليطاب الاولى دونك ولا تيعرفني. ليطاب الثاني ديال ما بري اون كونسيديراسيون بار رابور ا مي كونكورون. ليطاب الثالثه ديال il a décidé de devenir mon client. ياك من موراها جا عندي سنا الكونترا ديالو اكسيتيرا. دابا جو دو ماسيور انه او دلا دو سيت ديسيزيون لا انه نخلصو انه خصو يولي يجي عندي لا سال دو سبور، باسكو انا ما رابحش الفلوس الا ما جاش عندي ان مينيموم دو فوا لا سال دو سبور. بيان سور الاولاني ناعس عندي ما صراح لي والو، مي خصو يجي عندي. علاش خصو لابد يجي عندي؟ علاش ما عندي حتى ربح انه يخلص ليا وما يبقاش يرجع؟ حيت الا ما جاش عندي ما غاديش يعرف، ما غاديش يحسب لا فالور اونفير لا سال دو سبور. سيتاجير كو في الاخر العام في هذيك ليطاب كونسيديراسيون فاش غادي نعاودو نرجعوا لها عاوتاني، ولا فاش غادي نحتاج نخلي عندي دونك في لا ريتونسيون. دونك فاش غادي يعاود يخمم واش يرجع معايا ولا ما غاديش يرجع معايا، ما غاديش يكون حسب لا فالور ديالي، ما عنده غادي يكون عنده حتى شي اتاشمون ايموسيونيل مع لا سال دو سبور ديالي. دونك ماشي مشكل نجرب شي بلاصه جديده. جو في باغ ان كليون فاسيل. دونك يا ليطاب 4 اللي هي لادوبسيون. au-delà de la décision, c'est ils doivent décider, mais ils doivent adopter aussi ma solution. Donc, ce milieu, on dit la salle de sport. باش يجيو لا سال دو سبور ديالي خصو يجرب الماتيريال ديالي، خصو يتلاقى مع الناس عندي انا في لا سال دو سبور. باش خصو يتعرف على الستاف ديالي، يعرفوا بسميات اكسيتيرا، يولي يحس براسو راه فريمون زعما يولي يكري ان سيغتان فاميلياريتي افيك ليسباش. باش مورا ملي نوصل ليطاب 5 اللي هي لا ريتونسيون، ستادير نرجعو العام الثاني، ولا الا خلص ليا غير 3 شهور نرجعو ل 3 شهور الثانيه. ياك تكون عندي سهله. اي سا سابليك لكاع لي تيب دو بيزنس. دونك ناخذوا ليكزومبل ديال ان تيب دو بيزنس لوجيسيال باغ اكزومبل. سي ان بو زوم. دونك الا جيت انا زوم درت كلشي تيدوي عليها البي ار صافي، انا جو سوي زوم محمد اعلابو عرفني. دونك دوزنا ليطاب واحد اويرنس، دزنا ليطاب دو كونسيدريشن. دونك محمد كان تيخمم واش يمشي مع جوجل ميت ولا يمشي زوم ولا يمشي ياخذ مايكروسوفت تيمز ولا سكايب بيزنس ولا سيسكو ويب اكس ولا مليون الف سوليوشن اللي كاينه. دونك دخلات راه تي كونسيديري زوم حتى هي، دونك داخله لي في كونسيدريشنز. دونك زوم سي با ان بون اكزومبل. مي ايماجينو كو شوي وير باي سي اون سوليوشن حتى هي ديال لي زابيل فيديو اللي جو بونس كو لا ماجوريتي ديالكم ما عارفينهاش. ولا ماجوريتي ديالكم فاش بغيتو تختاروا داكشي تخدموا به دابا تديروا به ريموت ورك ما كونسيديريتوهاش. دونك انا وير باي تشالنج ديالي الاول هو الناس يعرفوني، التشالنج الثاني ديالي وفاش يكونوا يخمموا ما بين هاد المليون ديال لي ليست ديال لي لوجيسيال كيفون بلوز لا ميم شوز، يكونوا مدخليني حتى انا في الحساب. عاد التشالنج الثالث هو ما بين زوم وجوجل ميت وما شنو، يختاروني انا عباد الله، يختاروا وير باي. ياك هو سيدي هاد السيد هذا اختار وير باي وخلص لينا كاع الشهر الاول. ياك دونك صافي جا ودار لادوبسيون، دونك خلصنا حنايا مزيان. مي هاد السيد هذا ما قدرتش ندخلو عندي انايا يخدم لوتي
بزاف في هذاك الشهر الاول الا جا خلص ليا عطاني لاكارت ديالو وصافي وخديت $5 ديالي ولا $9 ديالي الشهر الاول وما خدمنيش هذاك الشهر كامل، غادي نجي في الاخر الشهر يدير ليا طق انا ضيعت كليان، ساشون كو بوغ غاني هذا الكليون هذا باش نضارب مع مايكروسوفت ونضارب مع زوم ونضارب مع جوجل. انا اون طونك ستارت اب صغيره اللي هي وير باي حطيت بزاف ديال الفلوس ماركتينغ، وكل كليان تيتقام عليا بكثر من داكشي اللي غادي يخلصني في الشهر الاول والشهر الثاني ديالو. دونك الكليان تيتقام عليا باغ اكزومبل ب $22، ستاجير الا جا عندي راه الشهر الاول والشهر الثاني وضيعته راني ضايع معاه $4. تجغلا بصح باش غير نربح معاه شويه الفلوس خصو يفوت معايا 3 شهور بعد ما نوصل $27 ان شاء الله نربح معاه انا $5 ياك. دونك هذيك لا ريتونسيون دوفيان تري انتريسون. الوغ دابا مزيان هذا الشيء هذا جا عندي انا وير باي تيليشارجا خلص لي الشهر الاول بقى الثاني الثالث الرابع. دابا تنوصلوا ليكسبونسيون. دابا نرجعوا ليكزومبل ديال فيليج كلوب ياك. انا شوي فيليج كلوب هذا السيد هذا خلص 3 شهور الاولى ديالو، خلص 3 شهور الثانيه، خلص 3 شهور الثالثه. دابا خصني نبدا نخمم في اكسبونسيون. علاش؟ حيت دابا ايماجينو كنت فيليج كلوب عندي 10 ديال لي كلوب ياك، وكل كلوب عنده اون كاباسيتي ديال 500 ديال لي كليون ياك. ساجور لا كاباسيتي ماكسيمال ديالي هو 50,000 كليون. واحد الوقيته ما غاديش نقدر نفوت هذيك 50,000 كليون، ولا الا بغيت نفوت هذيك 50,000 كليون خصني نمشي سوا نخرج نمشي لمدينه جديده خصني نقلب على محل نشري ولا نكري. دونك سي ان انفستيسمون افيك توجور ماركتينغ سيتيرا. دونك هذاك الكليون رقم 50,000 واحد يتقام عليه بزاف ديال الفلوس. دونك شنو غادي خصني نبدا ندير؟ خصني نبدا نخمم انه هذوك الكليون اللي عندي اوليو ما يخلصوا لي باغ اكزومبل 100 درهم الشهر، دونك 300 درهم كل 3 شهور، نولي نجر منهم كثر ديال الفلوس في هذيك 3 شهور هادو en faisant deux choses, soit du upselling, soit du cross-selling. Alors, pour expliquer la différence entre tout ce qui est upselling et cross-selling, le upselling, c'est-à-dire que tu as le même service, une version un peu premium de le même service. C'est-à-dire que si tu as le même service ou un service similaire, un peu amélioré, ou tu خلص عليه اكثر. بمعنى انا في فيلاج كلوب عندي فيلاج كلوب في اي بي اللي تسمح لك انك تدخل لكاع لي كلوب في المغرب. دونك نهار يجي يخلص عليا 3 شهور الثاني ديالو نقول له اش دير دابا انت عندك هادي خذ خلص زيد واحد 20 درهم، انت تخلص 100 درهم في الشهر زيد 20 درهم ومرجع لك مسافر لمراكش ولا غادي انت راك في كازا ملي تسافر لمراكش ولا غادي لطنجه ولا غادي الرباط راه كاين الاخر الكلوب ديالنا تماك تقدر تدخل ليه. دونك هذا راه ما بدلت والو في السيرفيس ديالي، مي قدرت ندير له ابسيلينغ حيت زدت ليه غير شويه على داك السيرفيس اللي انا بايع ليه اللي هو لاكسي لا سال دو سبور. ولا الى لاكسي ليميتي هذاك 100 درهم تنعطيك لاكسي غير 5 د المرات في السيمانه للكلوب، نقدر نقول لك الا زدت 21 درهم تقدر يولي عندك ولا 50 درهم ولا عندك لاكسي ايليميتي للكلوب مرحبا بك. ولا الا زدتي واحد 40 درهم واحده اخرى هذيك لا بيسين اللي هي اصلا في اي بي يقدر يولي عندك لاكسي. ولا الا زدتي واحد 50 درهم واحده اخرى راه تقدر تولي تاخذ الاخر البروتين شيك ديالك واجد اكسيتيرا. اي تو سا راه تندير غير الابسيلينغ سيتادير سيرفيس دو باز نا با شونجي تنبقى نزوق عليه. مي شفتو راه دزت من 100 درهم زدت على 20 درهم هي ولات 120، زدت على 40 درهم هي ولات 160، زدت على 50 درهم حنا ولينا في 210، زدت على 50 واحده اخرى وليت في 260. دونك راه كثر من دوبلت، راه زدت 160% ديال لا كروسونس الشيفر دافير ديالي مع الشيفر دافير ديالي ولا ديال لا فالور ايكونوميك با دو شيفر دافير مي بلوتو دو لا فالور ايكونوميك ديال كليان واحد. راه هاد اللعيبات هادو زويونين. اوكي دونك هذا سي لابسيلينغ. الكروس سيلينغ هاد السيد هذا دخل عندي ياك راه تيجي لاصال اش غادي نولي نبيع ليه دي برودوي اللي كي سون با كي سون توجور اون رابور افيك مون سيرفيس برينسيبال مي كي سون اللي في الجنب. ماشي اون اميليوراسيون على السيرفيس برينسيبال مي كاين في الجنب. ستادير نولي نبيع له ماتيريال سبور، ونولي نبيع له الهوديز، ونولي نبيع له تي شيرت اللي فيهم لا مارك ديالي، غادي نولي نبيع له جو سي با البروتين شيك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادي غير بو اكسبليكي ان بو لوبليغاسيون ديال ليكسبونسيون باسكو اصلا pour comprendre واحد القضيه راه لا ريتونسيون كليون لا ريتونسيون retenir ان كليون تتقام عليا رخص من انني نجيب كليان واحد اخر. ياك الا جيت نحط كليان واحد خصني نحط لي كومباين فيسبوك اكسيتيرا. دونك لا ريتونسيون كليون ديما تتقام عليا قل من انني نجيب واحد لو كليان. اي واحد الوقيته حتى هذاك لي طو د ريتونسيون ديما يوليو غادي تصعب نزيدهم. سيتادير الا من كل 100 كليان تنجيب تنخلي 80 واحد الوقيته راه غادي نبلاطوي. سيتادير كو
نفترض في الاول بديت كل 100 كليون تنجيب تنخلي منهم 50 غادي نبقى نامليوغي كل شويه مورا 6 شهور وليت كل 100 كليون تنجيب نخلي منهم 70 ومورا عام وليت كل 100 كليون تنجيب تنخلي منهم 80 دونك واحد لامليوراسيون غير ديال 10 ولكن راه داكشي غادي تيبلاطوي باسكو لا كورب الي لوغاريتميك باسكو لا ريغل ايكونوميك هنايا سي لا ريغل دو كو مارجينال de coûts marginalité صغار, mais aussi par client. Mais en parallèle, il y a aussi la règle de performance, au fait d'amélioration marginale de la performance des expériences ديالي انايا اللي غادي تتصغر. اوكي علاش؟ باسكو vu que c'est toujours des pourcentages, هذوك لي pourcentages ما يمكنش يبقاو ديما كبار باسكو ما يمكنش تبقى ديما تكبر ب 10%. راه سي لو كروسونس انكرويبل باسكو الا بقيتي تكبر ب 10% راه واحد الوقيته يولي ديك العالم كامل الكليان ديالك ديك واحد الوقيته ديك 10% تتولي 9 تتولي 8 تتولي 1 تولي 0 ولا 0.1. دونك حتى لا ريتونسيون كليون باش اميليوري تولي صعيبه بزاف وتتولي احسن ليك باش تكبر شي دافير او ليو دو ترافاي تا ريتونسيون لا او ليو ميم دو ترافاي طون اكيزيسيون كليون حيت كما قلنا وليتي توصل لدي بلاطو ستاتيستيك احسن ليك هذوك الكليون اللي عندك نتايا تكبر منهم تكبر لا فالور ايكونوميك ديالهم en faisant de l'expansion, soit via du crochet, soit du upsell. Et by the way, ça s'applique le B2B, c'est-à-dire les entreprises qui vendent des services à d'autres entreprises, comme ça s'applique le B2C aussi, donc les entreprises qui vendent des services à des particuliers. Et bien sûr, la dernière étape, c'est de faire en sorte ou des ambassadeurs forts de marque, ou les تيجيبوا عبر الله وتيعاونهم في هذوك لي 3 بروميير زيتاب واللي تيعاونهم في هذوك لي زيتاب كاملين اللي قبل. سيتاجير كو لي كليون ديالي تيوليو هما تيقول له دابا انا فيليج كلاب تتقل الساد واش عرفتي راه دخلت واحد لاصال ديال سبور سميتها فيليج كلاب زوينه راه جات في ما نعرف جات في بولفار اكس وراه عندهم هذا الشيء في الماتيريال اكسيتيرا ولا شي واحد باغي تيخمم يدخل شي سال دو سبور يقول له دخل فيليج كلاب راه رخيص وماتيريال وبريميوم وداك الشيء نقي ولي كوت زوينين والانيماسيون مزيانه ولا كاريمون يجيبوا معاك ويعاونوا يدير لا ديسيزيون ولا كاريمون لا ريتونسيون دونك يولي يجيب صحابو معاه وفاش يكونوا باغيين يبدلوا يقولوا له لا راه بقى راه غادي يزيدوا غادي اميليوري وغادي يديروا راه ولا في ليكسبونسيون غادي يشري هو التيشيرت يقول لي بالله عرفتي راه شريت التيشيرت ديال هاد الناس هادو راه عجبني ولا تنشري البروتين شيك ديالي من راه شريت البروتين شيك ديال فيليج كلوب حتى انتم باسكو يقولها الكليان ديال فيليج كلوب باش هما يبداو يشريو البروتين شيك. دونك هاد لابارتي ادفوكاسي هادي تتعاونك هي اللي تتعاونك فريمون تاكسيليري هذيك الويل كامله. دونك هادشي علاش فريمون تولي ديك الساعه الفولون خدام مزيان. اوكي alors هادي سي بور بارلي دي سيت ايتاب اللي مقسم ليها الفلاي ويل. دابا باش ندخلوا جوج لي سيغمونطاسيون ديال لي زيتاب الا شفتوا كلارمون هنا هذوك ثلاثه لي زيتاب الاولين دونك من هنا لهنايا داخلين في الباير جورني وهاد اربعه لي زيتاب الاخرين داخلين في الكاستمر جورني. علاش؟ حيت هذوك ثلاثه لي زيتاب الاولين هاد السيت هاد الكلينت با كليون سي كليون بوتونسيال سي ان اشتور بوتونسيال ياك. دوك ثلاثه لي زيتاب تدوي مع الناس اللي ماشي كليان ديالنا وهذوك اربعه لي زيتاب الاخرين تدويو مع لي كليون ديالنا وكاينين اربعه لي زيتاب تدويو مع الكليون ديالنا بارابور ثلاثه لي زيتاب تدويو مع لي زاشتور باسكو الكليان ديالنا سي البلو غران سي الموتور دو كروسونس لو بلوز افيكاس. اوكي دونك اللهم دوي مع الكليان ديالك صافي نكبر شي شويه اللهم دوي مع الكليان ديالك وتانفيستي فيهم كو تخسر بزاف ديال الفلوس في لاكيزيسيون سورتو الا عندك ان فري بروبليم دو ريتونسيون بحال تكب الماء في الرمله باسكو الا عندك نفترض كنت كونتربريز كل شهر تتقيدوا عندك تا سال دو سبور كل شهر تيقيدوا عندك 3000 واحد ياك. مي الا ديغيغ في الاخر ديال الشهر 3000 هادو تيخرجوا منهم 2900 راه صحيح والو حيت مورا واحد الوقيته تلقى بلا كليان. اوكي بون هادي سي لا répartition un peu ديال لي زيتاب. Alors pour aller d'abord le buyer's journey elle est un peu différente de customer's journey parce que وسط هذيك buyer's journey براسها كاينين 5 لي زيتاب وحدين اخرين. اوكي alors هاد 5 لي زيتاب وحدين اخرين ولا بلوتو 7 لي زيتاب وحدين اخرين اللهم نشوفوا 7 لي زيتاب. هاد لي زيتاب هادو مسمينهم على حسب لا ناتور ديال هاد الباير هذا ديال هاد لاشتور هذا وسط هذاك ليتاب. دونك بيان سور ان اشتور بوتونسيال تيبدا سترينجر. دونك سترينجر ما تعرفوه ما تعرفنا ما عمرو كانت عنده شي انتراكشن مع لا مارك ما عمرو سمع بلا مارك. تو فيزيتور
هذا الفيزيتور هذا سي شي واحد اللي جا شاف المحل ديالنا ولا فيزيتي اون بروميير فوا ولا دخل لو سيت ويب ديالنا ولا دخل لاشين يوتيوب ديالنا ولا المهم سي ان فيزيتور ياك. Principalement la partie visiteur, on essaie au maximum de rajouter, de ramener les gens vers des canaux d'acquisition client qu'on contrôle. C'est-à-dire, Facebook, ce n'est pas un canal d'acquisition que tu contrôles, YouTube aussi. Un canal d'acquisition que tu contrôles, c'est principalement ton site web ou le magasin direct. OK? Alors, من مورا ما ولا فيزيتور مورا ما دخل عندنا لو سيت ويب غادي يولي ان ليد. دونك بور غادي ليكزومبل ديال هذاك فيلاج كلوب علاش داويين سترينجر شي واحد ما تيعرفش فيلاج كلوب ديالنا ياك. فيزيتور شي واحد دخل لو سيت فيلاج كلوب ديالنا بوان ام مشى تقلب عليه راه ما كاينش ولا لقيتو شي حاجه ماشي تماك راه تنختار على السميات. دونك صاحبنا دخل لو سيت فيلاج كلوب بوان ام بدا تيشوف لي سال دو سبور ديالنا شوف الماتيريال لي مارك شاف quelques vidéos من الداخل شاف لي témoignages clients sur le site دونك ولا تيعرفنا شويه احسن ياك. من موراها خص هاد السيد هذا يولي ليد كما قلنا في الاول. ان ليد سي ان كليون بوتونسيال دونك خصو يعمر ان فورمولير دونك غادي يدخل غادي يعمر فورمولير جو افوار بلوس دانفورماسيون غادي يدخل هو شحال لاج ديالو فين ساكن لو كلوب كي لانتيريس احنا واش باغي تخلص واش غادي يخلص شهر واش اللي انتريسي باغ ان موا 3 موا ولا ان وغادي نوصلوا لنا حنا داكشي كامل في السي ار ام ديالنا دونك في لوجيسيال جيستيون كوميرسيال وغادي نعيطوا عليه السلام عليكم. الوغ ليد كان موراه ماركتينغ كواليفايد ليد. الوغ هاد ماركتينغ كواليفايد ليدز دابا الليدز الى اي واحد عمر داك الفورمولير ياك بدينا تنضيعوا فيه الوقت باش نعيطوا عليه في التليفون سورتو الا ايماجينو كان حنا جنجينيرو باغ اكزومبل في النهار 10000 ليد امبوسيبل تعيط على 10000 ليد في النهار sachant que un bon agent de centre d'appel qui doit un appel réel chaque 5 minutes. C'est-à-dire que في الساعه كامله يلاه تدخل 12 ديال لي زابيل الا السيد هذا تيخدم اسمح لي الا السيد هذا تيخدم 8 ديال السوايع غادي يدوز 96 ابل دونك بور لا روند غادي يدوز 100 ابل دونك باش نعيط على 10000 واحد خصني سونتر دابيل فيه 100 واحد 100 واحد سونتر دابيل الا تنخلص لهم موين لو كو ديالهم اون موين الى دو 12000 لو كو ديال باغ الا تنخلص لهم 6000 مع لي بريم ديالهم مع الكود البيرو ديال الموطو تتقام عليه 12000 13000 راه سي اون جولي سوم عندي تماك باغ موا غير في لي سالير ياك. Je peux pas me permettre de faire ça donc شنو تنديرو هو هاد لي ليد هادو تندوزهم ماركتينغ كواليفايد ليد دونك تنبداو نحطو un certain nombre de critères relatifs un certain nombre de critères soit démographiques c'est-à-dire انا تنقول c'est une salle de sport كاع الناس اللي عندي قل من اللي عندهم قل من 13 عام باغ اكزومبل قل من قل من 15 عام باغ اكزومبل ولا اللي عنده اكثر من 75 عام ما صالح لي والو اكثر من 75 عام غادي نضيع في الوقت باسكو جينيرالمون الناس اكثر من 75 عام ما تيقدرش في سال دو سبور ولا قل من 15 عام با ان تري بون لين ما عنديش نبدا نعيط عليه في التليفون باسكو توت فاسون ماشي هو اللي يخلص على راسو وقلالين اصلا في لي سال دو سبور و سي با فريمون مون اودينس ياك ولا ريتونسيون ديالهم عيانه دونك ما صالح لي والو. دونك هذا البروميير تيب دو كريتير سي دي كريتير ديموغرافيك ياك. ولا باغ اكزومبل شوي اون سال فيلاج كلاب كاين جو فيان دو لونسي فيلاج كلاب فام عندي غير العيالات دونك غير الرجال ما عمرني فورمولير ما عندي ما ندير بهم ما نحيدهم كاملين. هذاك هو لا ديفيرونس ما بين ليد دونك ليد هو اي واحد عمر داك الفورمولير ولا اي واحد عطاني لي كوردوني ديالو اي واحد a exprimé un intérêt pour, envers mon produit. Deuxième type de lead, c'est marketing qualified leads. Donc, tu as besoin de filtrer le film. Donc, le premier filtre, c'est un filtre démographique. Donc, شحال لاج ديال السيد شنو هو لو سكس ديالو اكسيتيرا لو سكس ديالو ولا ديالها اسمح لي. Deuxième type de filtre, c'est un filtre géographique. Donc, فين ساكنين. انا شنو قلنا الفيلاج كلوب قلنا كاينه في كازا كازا الرباط مراكش فاس وطنجه. الا هاد الليد هذا عندي في الداخل ما عندي ما ندير به فهمتي. الا كاين في مكناس شويه شويه الا كاين في وجده اوسي ما عندي ما ندير به باسكو انا بعيد عليا اوكي. هنا تدخل واحد لا نوسيون عاوتاني ديال ليد سكورينغ باسكو هذاك ديال مكناس يقدر يجي عندي لهذيك ديال فاس mais il n'est pas aussi il a pas la même qualité qu'un lead اللي ساكن فاس دونك تدخل تو سكي ليد سكورينغ غادي ندوي على ليد سكورينغ في واحد اللايف واحد اخر باسكو هذا اللايف هذا اصلا طولنا فيه واحد شويه اوكي. alors donc premier type de filtre démographique شنو لاج ديالك واش الراجل ولا المراه ولا شي حاجه اخرى. filtre ثاني سي جيوغرافيك فين ساكن ستاجر انا عندي لونتربريز في المغرب الا ساكن في امريكا ما عندي ما ندير بك اوكي. filtre ثالث c'est un filtre psychographique c'est-à-dire
psychographique, c'est-à-dire tout ce qui se rapporte aux intérêts de l'ADNES. C'est-à-dire que l'ADNES, je vais bien sûr privilégier l'ADNES, il y a un intérêt clair, tout ce qui est fitness, tout ce qui est sport, tout ce qui est bien-être, tout ce qui est yoga, etc., par rapport aux gens qui sont plutôt intéressés par tout ce qui est jeux vidéo, etc. Tout simplement parce que les qui sont intéressés par le sont plus susceptibles à être transformés en clients que Nestlé. OK. Donc, pour parler un peu les filtres, quand je parle de filtre, ce n'est pas un filtre de oui ou non, c'est plutôt un filtre qui va me permettre d'établir avec lead scoring. Donc, je donne des scores que les اللي عندهم les intérêts, ou score que les اللي عندهم les intérêts, etc. نقدر carrément des scores de 0 et exclure des gens qui ne respectent pas des filtres, etc. Et le dernier type de filtre, c'est un filtre comportemental, c'est-à-dire, il a dit déjà chef la page prix ديالي في site, عاد عمر الفورمulaire, bien sûr. خصني نعطيه plus de prix, je dois le prioriser علاش باسكو عارف لي بري ديالي ماشي شي واحد اللي جا عمر الفورمولا غادي يبدا يسولني شنو الثمن ويقدر يجي داك الثمن غالي اكسيتيرا سي الا ديجا تفرج لي فيديو ديالي عارف الماتيريال جو بونس خصني نعيط عليه هو الاول باسكو عارف بلوس دانفورماسيون دونك il est plus convaincu غادي نقدر نكونفيرتي plus rapidement اكسيتيرا. Alors ça c'est marketing qualified leads اللي هو الام كيو ال. دابا تندوزو للاس كيو ال اللي هو ماشي لونغاج جيستيون دو باز دوني مي بلوتو SQL اللي هو sales qualified leads اللي هو دابا فاليدينا بلي فيلتر ماركتينغ دابا كاين لي فيلتر سيلز اللي هما ديجا غير فاليدي توت لي زانفورماسيون اللي جمعناهم بور كريي داك لا ليز الام كيو اس دونك تنفيريفيهم بالتليفون ولا تندويو مع هاد الناس هذا سور فيسبوك ماسنجر ولا سور واتساب ولا باغ ايميل اكسيتيرا دونك نعاود نطرح ليه دي كيسيون غير بور فاليدي هذوك داكشي كاع اللي قال لنا هو في الفورمولا نعاود فاليديه معاه باسكو المره هادي شري. اي لو غرون فيلتر هاد لابارتي هادي هو السيد هذا واش حنا بصح تنحلوا المشكل ديالو ولا لا ياك. ستاجير يقدر يكون هذاك الشيء كامل اللي درناه في الام كيو ال مزيان مي في الاخر يقول لي وانا تنحل انا بغيت سال دو سبور اللي حاله مع 3 الصباح حنا تنسدوا مع 10 الليل دونك ما قادرينش نحلوا المشكل ديالك. ولا بور ريفينير ليكزومبل ديال شي واحد تيقلب على سوليوشن ديال ريموت ديال الفيديو كونفيرونس شي واحد اللي باغي اون سوليوشن كي اكسبت 2000 بارتيسيبون ميم طون حنا عندنا الماكسيموم هو 100 نقول لي ما قادرينش نحلوا ليك. ولا الدوزيام فيلتر البلو غون فيلتر هو السيد واش قادر يخلصنا هذا ولا ياك. من مورا الى السيد هذا الى ريسبكتي الى باس تو لي فيلتر ديال الماركتينغ تو لي فيلتر هذوك لي دو فيلتر كوميرسيال دونك حنا عارفينو الي بيان عيطنا عليه عارفينو الي فاليدينا داكشي عطانا في لابارتي ام كيو ال وفاليدينا انا قادر يخلص وفاليدينا حنا بصح تنحلوا لي المشكل ديالو هذا تيولي لوبورتونيتي. سيتادير كو دابا بقات غير حنا واش نعرفوا نترانسفورمي هذا السيد هذا كليان ولا لا. من موراها الا عرفنا نبيعوا ليه وبعنا له مزيان دونك صافي غادي يولي كليون ديالو دونك ديك الساعه ثلاث ديسيجن وديك الساعه ثلاث الباير جورني وغادي يدخل في الكاستمر جورني كما شرحنا قبل. اوكي الوغ مازال عندي دوطخ سلايد هنايا مي انا بديت هنايا و جو بونس كو طولت بزاف اي جيمري بيان اوسي افوار اون دوزيام بارتي troisième partie quatrième partie حيت اصلا الكونتوني هذا كامل واش. دونك جو فو دون رونديفو ا دومان. Je suis pas grand fan de Zoom, donc je vais essayer de trouver une autre solution demain. Peut-être que je vais passer par OBS ou là. باش نقدر بعدا تكون الانتراكتيفيتي شويه باسكو ما تقدر ني نقرا لي كومونتير ديالكم ني نقرا لي ميساج ديال الشات sur Zoom vu que Zoom sur Mac est un peu bizarre. J'espère que c'est clair, j'espère que j'ai ramené une certaine valeur lui ou moi et on se dit à demain. Yalla.